هلا هلا، كيفكم؟ النهارده جيت لكم بفيديو جديد عن بحر مليان بالنجوم اللي بتنور، وده مش موجود في اي بحر في العالم غير في جزر المالديف الموجوده في جمهوريه المالديف في المحيط الهندي جنوب غرب سريلانكا. وبيشتهر بحر المالديف بميته الصافيه ولونها الازرق وجو الجزيره الهادي ومناظرها الخلابه، لكن اللي بيخليه الاكثر شهره هو شاطئه المضيء او نجوم البحر زي ما بيقولوا عليها. وهنا قالوا لنا العلماء ان سبب لمعان الميه او نجوم البحر دي هو كائن دقيق جدا وبيسمى بالعوالق النباتيه، وكمان موجود في الميه كتير جدا من الميكروبات النباتيه، ودي بتسمى بالدينوفلاجيات، ودي لها قدره كبيره على توليد الكهرباء. وبيبدا الشاطئ بالاضاءه وقت ما بتسبح الدينوفلاجيات، وكمان مع حركة المية بتبدأ التفاعل مع مواد كيميائية تانية موجودة فيها وبتختلط بالأكسجين، وده هنا سبب اللون الأزرق الصافي. وده طبعا حدث خيالي ما بيحصلش غير في أواخر الصيف في جزر المالديف، بس في شاطئ المالديف اللي ربنا ميزها عن كتير من بحيرات العالم، وهي كده بتعد الأجمل من بين البحيرات. فسبحان الله الخالق المبدع. وبكده يكون خلص الفيديو، ما تنسوش تضغطوا لايك واشتراك، وإلى اللقاء.